السلام عليكم اخوان. اقتناء مميز لأحد اخواننا وهواتنا الاعزاء، محافظة البصرة، قضاء القرنة، اخونا عادل الساري. اقتنى طيرين مميزات، طير ابن 56 سوبر هيرو على ابن الكتل على بكره 6 الفحل هذا، والطيرة بالزوج الأحلام. طبعا هذا طيور اني بايعهن، هذا الكبل انا بايع على اخونا رحيم ابو علي، واخونا عادل الساري اقتناهم من اخونا رحيم ابو علي. بس هذا الحمام يستحق، يعني انا اصوره واحكي بيه. هذا الطير مميز، واحد من بنات السوبر هيرو المميزة اللي كانت بلوفتي، وطيتها لاخويا رحيم ابو علي، وبالخير عليه لاخونا عادل. اقتناء جدا مميز وحمام مميز، طير روعة، طير جدا مميز. مواصفات جسم، نعومة ريش، دماء، جدا مميزة، يستاهله. يحمل الرقم 2022 410 058 058، ابن سوبر هيرو اللي هي أفضل طيرة طارت بالعراق، وأمه بنت العفو، أمه بنت سوبر هيرو أفضل طيرة طارت، وأبوه ابن الكتل على مكر 6. طبعا هذا الطير أخوه ابن السوبر هيرو، أخوه عند أخونا علي يسر، حاليا رابع أفضل طيرة طلعت على أندية بغداد الرصافة، وطيرة كلش صغيرة، حفيدة 56، وهواية من أحفاد 56 حقق النتائج هاي السنة والسنة اللي قبلها. يستاهل أخونا عادل، طير مميز بمعنى الكلمة. هاي شهادتي. كتل على مكرو 6، أبوه اللي هو 957 كتل العراق، وأمه 156 الطيرة الأسطورة اللي حققت نتائج جدا مميزة، وأحفادها ما شاء الله عليهن هم حققت نتائج. هذا الفحل، وهاي الطيرة اللي هي بنت أفضل كبل، أفضل كبل أمتلكه بلوفتي، كبل الأبطال، تشبههم. هاي أخت ال 815 اللي هي أولى سوبر آيس. طبعا أمها وأبوها سوبر آيس، إن ال 800 ال 828، وأمها ال 289. أمها وأبوها سوبر آيس، أختها ال 815 أولى سوبر آيس، أختها 519 ثانية سوبر آيس، أخوها السبع وحدات ثامن سوبر آيس. هاي على.